ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل وصفه بسيطه وجميله وناجحه، مش قادره اقول لكم جمالها قد ايه. هنعمل كرواسون بتاع المخابز، حاجه كده خفيفه واقتصاديه والولاد هيحبوه جدا. هنعمله بمنتهى البساطه، لو انتوا اول مره بتعملوه مش قادره اقول لكم هينجح معاكم ازاي. تابعوني وما تبخلوش عليا بلايك وشير، وكمان الناس اللي ما اشتركتش تشتركوا حالا حالا والا هزعل. اشتركوا في القناة ويلا بينا نبدأ في وصفتنا. شايفين قد ايه شكله وجماله وطعمه اجمل منه، هش وخفيف وطعم زبده يجنن، وفوق كده اقتصادي. انا حبيت اوريهولكوا في كل المراحل. طبعا هنا باكل، استخبيت ورا الكاميرا علشان اكل، وهو سخن طبعا لا يقاوم بجد. خفيف جدا وجميل وفلافي كده مورق يجنن. عندي 700 جرام من الدقيق، يفضل يكون مخبوزات. وعندي هنا حليب، ده 400 ملي، بيبقى كوباية ونص، وهنحتاج اكتر اكيد على حسب الدقيق. وعندي 4 معالق زبدة بتكون بحرارة المطبخ، معلقة صغيرة من الملح، معلقة كبيرة من الخميرة، اي خميرة بقى عندكم، فورية فريش اي حاجة. 4 معالق من السكر. الدقيق يفضل يكون دقيق مخبوزات. بنزل بالملح، معلقة الملح، وبنزل بالسكر. لو عندنا حليب مكثف بيبقى حلو جدا في الوصفة دي، بنستغنى عن السكر وبندخل شوية مع الحليب. والحليب طبعا يكون دافي، لازم طالما فيه خميرة يبقى الحليب دافي، الحليب كامل الدسم. لو عندنا عايزين نحط معلقتين كريمة او اي حاجة، كريمة طبخ، بنحط برضو، بيبقى جميل وبيدي تست حلو قوي. وقلبت بقى، بعد ما قلبت طبعا الحاجات الجافة، الملح والسكر، وبنبعده عن الخميرة، نزلت بالحليب والحليب دافي. بقلب، ودايما بننزل واحدة واحدة. حطيت كمان شوية من المية او تزودوا حليب، يعني خد 400 ملي وكمان خد شوية لغاية ما العجينة لمت كده، ما بخليهاش طرية، ما تطرش في المرحلة دي لانه لسه هضيف زبدة. بنعمل حساب الزبدة، العجينة كمان هتطرى معانا. نزلتها زي ما انتوا شايفين، وابتدي اعجن. في المرحلة دي العجينة هتقطع، وده عادي زي ما انتوا شايفين، هتبتدي تقطع كده من بعض. وبعد كده هنفضل نعجن كويس لغاية ما تلم معانا، وهتشوفوا شكلها ان هي هيبقى عامل ازاي. بعجن كويس. المخبوزات كل ما بنعجن فيها كل ما بتدينا نتيجة جميلة. زي الناس اللي متابعاني من قبل كده بقول لكم، العيش حتى العادي اللي من غير اي دهون، اهم حاجة بنعجن كويس، بيدي نتيجة حلوة جدا. على قد ما بنخدم العجينة على قد ما بتدينا نتيجة. بفضل ألت فيها وعجنها لغاية ما العجينة تنعم، ومبقاش فيه أي تقطيع نهائي. الزبدة العجينة شربتها، والعجينة طريت كده، لانت وبقت جميلة، مش عجينة ملزقة. هي بتلزق برضو، بتكون في المرحلة الأولى ملزقة، واحنا بنحط الزبدة وبنعجن في الأول علشان فيها سكر. هغطيها بقى واسيبها تخمر، اريحها بقى. عايزه اقول لكم ان التخمير بيكون سهل ازاي، هقول لكم في اخر الفيديو عملت ايه، هتشوفوا خمرت العجينه ازاي بسرعه. هنا هبتدي اقسمها، انا هعملهم 16 واحده. عايزين تعملوا اكتر تعملوه يكون ميني زي ما تحبوا، قسموا براحتكم الحجم اللي انتوا عايزينه. انا عملتهم 16 وبنقطعهم بالطريقه دي علشان الى حد ما يكونوا متساويين. بنحاول نسوي بيكون كله نفس التسويه لما بنيجي في مرحله التسويه في الفرن، ويبقى طبعا شكله حلو، بيكون وحدات قد بعض. وبكورهم زي ما انتم شايفين بالشكل ده، انا عامها كده واقفلها، وهسيبهم برضو يريحوا كده كام دقيقة، 6 7 دقايق علشان نقدر نشتغل فيها. كل مرحلة لازم نغطي علشان وش العجين ما ينشفش. انتوا زي ما انتوا شايفين ما بحطش لا زيت ولا اي حاجة، قطعت على طول. العجينة شدة وجميلة وماسكة نفسها، عجينة حلوة جدا، هتلاقوا الشغل فيها سهل. وببتدي افرد كده، سهلة جدا، مش محتاجة لا نحط لا دقيق ولا زيت ولا أي حاجة. العجينة مظبوطة وبنشتغل في منتهى الجمال، ما بتلزقش ولا أي حاجة. وبقفل كده الطرفين، وبقفل تاني، وأقفل بقى الأطراف، أقفل الأطراف كويس جدا مع بعض.
خدوا بالكم الحركة دي حلوة جدا. التقفيل ده مش مجرد ان انا بعمل كده اي حركة وخلاص، ده بيساعد ان هي تورق، وكمان لما بقفلها كويس بعد كده بتنتفخ وبتبقى جميلة ومورقة زي ما شفت. هوريكم في اللقطات اللي جاية قد ايه العجينة كأننا بالظبط زي الفرنش اللي انا عملته الفرنسي، عامل طبقات ومورق ازاي. العجينة نفسها واحنا بنفردها هتشوفوها مورقة. بفرد طبعا وبخلي من تحت اعرض علشان لما نلفها تدي شكل الكرواسون بجد. يعني اعملها بالطريقة دي. هتشوفوا برضو طريقة تانية فردتها كل ما بتفرد معانا. المهم ان انا اخلي القاعدة اخليه من تحت اعرض من فوق، والف وبقفل كده بالطريقة دي. اقفل زي ما قلت لكم علشان هتساعد ان هي تورق وترتفع كده لما تخمر، تعمل ورقات كده وترفع وتبقى جميلة. وقفلتها زي ما انتم شايفين وبحط في الصينيه. الصينيه عندي نون ستيك ما بتلزقش، مطليه. لو عندكم الصينيه الومنيوم دهنه خفيفه جدا من الزيت، ما بنغرقش، دهنه كده عشان ما يلزقش، او ورق خبز. لو عندكم زبده ما فيش خلاص، هي دهنه من الزيت خفيفه. بقفل كده بالطريقه دي ونقفل كويس، وبعدين ببرمها. ابرم كده من فوق شويه علشان تديني شكل ارفع وتبقى القاعده اعرض. ونفرد بقى بالنشابة كده خفيفة جميلة وسهلة، ما فيهاش اي حاجة. احنا ريحنا العجينة شوية، العجينة قوية، وقلنا ان احنا عجلنا فيها كتير علشان تشد كده ونقوي البروتين اللي هو الجلوتين وتدينا نتيجة جميلة. قد ايه، شوفوا 4 معالق زبدة بجد طعمه روعة ومورق جميل جدا زي الكرواسون الفرنسي، بس الفرق بقى ان هو خفيف. يعني انا ده عجبني جدا لانه خفيف. نقدر كمان نعمل حشوة فيه لو عايزين تعملوا للولاد حشوة حلوة او حادقة، عايزين نحط شوكولاتة او نوتيلا بيبقى حلو جدا. خفيف قوي ومورق وطري بجد تحفة. بفرد كمان واحدة. طبعا انا مش هوريكم كله علشان ما اطولش عليكم، بس علشان تكون الطريقة واضحة. وبنقفل الأطراف يعني على 2 كده، وبعدين نقفلهم مع بعض ونقفل الأطراف كويس نلزقها كلها. بجيب الطرفين لغاية ما أقفلهم وأبرم من فوق. دايما أخلي الجزء اللي فوق رفيع، بنرفعه زي ما شفتوا بيدي شكل جميل وبتطلع شكلها كرواسون حلوة مظبوطة. هنا بقى انا ظبطت الكاميرا علشان تشوفوا اكتر ازاي بتتقفل. الخطوة الاخيرة دي مهمة، ان احنا لازم نلزقها كويس. كل ما بنلف كده كام لفة بنلزق علشان تورق معانا وهتعمل طبقات. هوريكوا شكل الطبقات ازاي حتى وهي لسه عجينة وانا فردها بالشكل ده. قربت الكاميرا هتشوفوها في اللقطة اللي جاية. شايفين قد ايه الهوا فيها؟ هو ده بقى اللي بيخلي العجينة تورق وتبقى جميلة كأننا فردينه بزبدة بالظبط. خلصت الكمية، هغطي بقى عليه. كل مرحلة قلت لكم لازم نغطي، وهغطي كمان بالفوطة واسيبه زي نص ساعة. هتشوفوا بقى قد ايه انا عملت ايه. دفيت الفرن، بس دفيته ومية مغلية في الطبق اللي تحت وسبته، ومفيش نص ساعة كان ما شاء الله بالشكل ده. الطريقة دي حلوة جدا سواء في مرحلة التخمير الأولى أو إن أنا أسيبه يرفع تاني. بصوا ده نص ساعة بالظبط، يمكن أقل. معلقة بقى كده من الحليب مع معلقة من العسل أو معلقتين من الحليب، وبقلبهم وبلمع بيهم. بيبقى حلو جدا، ولا بيض ولا أي حاجة. اللي عايز يحط بيض براحتكم. معلقة كده من العسل ومعلقتين من الحليب وقلبتهم. والفرن عندي شغال على 170، بياخد 22 دقيقة. بصوا ابتدى يرفع في الفرن ازاي. وهنا خلاص استوى. اتمنى الوصفة تكون عجبتكم. وهنا معلقة من الزبدة بس كده برش من فوق. ان شاء الله اشوفكم الفيديو الجاي، وانتظروني في فيديوهات كتير. Thank you for watching. باي باي.